السلام عليكم. بعد 20 سنة دراسة وفحص زبدالوجي ودراسات بالدول الاوروبية والعالمية والتكنولوجيه، وشفنا الشهادات انواع الشهادات والصلوات، قررت افتح عيادة مال حيوانات حتى نكتشف شكو ماكو بالعقل هذا البشر الخايس المعفن المصدي، امثال الغزالات الضالة اليمي المعفنه الطايح حظه، ونكتشف شنو عقد الشهادة. الله بالله، الصبح بشكولات زفر ومسي بشكولات زفره خايسة، ها لازم فوق تصفقها طراقات يوميا الصبح، تعطيه واحدة على وجهه، وجه خلفوه تخربط له اعدادات الوجه مالته وتعيد صيانته من حله وجديد، وتعطيه واحدة 6 3 4 5 وتخلص منه من هاي السالفة الخايسة كلها التعبان، ونطفر طفرة لفوق لفوق كلش. لا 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 لا، مو طموحنا لفوق، احنا طموحنا للفضاء الخارجي. افتتاح العيادة مالتنا غير شيء، نحضر العدة مالتنا، شوف العدة مالتنا جاهزين، شوف الزباين جايين. ها اخوتي، ها قدامنا عينه هسه خايسة نفحصها ونشوف شو هي. يعني انتم علمها هاي جايين الافتتاحيه مالتنا. اعزائي المشاهدين، لازم نخلص الوضعية هاي. ها اخوتي، ها ها اخوتي، ها جابك ليلة جابك وجهك يتلاطم، جابك ليلة جابك. ها اخوتي، ها جاهزين للفرة هاي؟ يلا افتتاح العيادة مال صلاح الغريب. هذا اول واحد عنده التهابات بالمجاري البوليه. يلا يلا حضر روح يجينا بالسرعة. تعال تعال تعال، خليني اقصفكم هنا بالسرعة. تعال تعال، يلا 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 يلا، عندي شغله وايد. كم كيلو انت؟ كم كيلو؟ تعال تفضل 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 تفضل. ايش فيها ذلك هاي؟ طبي ابو شعل. تعال تعال لو جربوع، تعال خلينا نشوف وجهك. تعال وينك وينك؟ تعال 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 تعال، تجيبه جيبه. يلا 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 يلا. اخوتي، ها تعال تعال. السلام عليكم. السلام داك وهاي مقدمات مقلاوات. ها ليش ما لابس الباس ولك؟ فهمني ليش ما لابس الباس؟ انت ما عندك خصاوي، ما عندك خصاوي، رجال كبرك وش عندك؟ ما عندك خصاوي؟ ايش عندك حنفية؟ قل لي فهمني، هسه انا عندي هذا عندي عفو انا عندي شغل معك هسه، ليش ما عندك خصاوي؟ تحليلك لك ما عندك خصاوي، تحليل مالتك هسه طلع قدامنا، ما عندك خصاوي، زلمة زلمة انت ايش كبرك ايش عرضك؟ ايش طولك؟ ما عندك خصاوي؟ شو شدوا لك ها؟ حنفية؟ حنفية ابو الانجي؟ لا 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 لا، تعال شو ذلك هاي؟ هاي ذلك هاي، كم مرة قلت لك انا؟ كم مرة قلت لك هذا تحليلك هذا كله غلط بغلط، هذا الدفتر قدامه والتحاليل، هذا التحليل مالتك، ليش المسخم والملطم؟ يا الماسلك. ايش اسوي لك؟ انفرد بك هسه؟ انا منفرد بك هسه، شو واحد منفرد بالجول؟ من يقول له هدف هسه، من يقول له هدف ماكو ينفرد قبل لاعب، يقول له حط هدف ال 90، انا منفرد بك هسه لو حد بالعيادة، انت ليش ما عندك خصاوي؟ فهمني، انت ليش ما عندك خصاوي يا نظيف؟ زلمة انت، زلمة لو شرشوبه، تحاليلك كلها غلط بغلط، افجر روحي بيك، تدري شنو الحل وياك؟ انا الحل عندي، الحل عندي والتحاليل كلها عندي، اخبزك خبز، اربدك ربز، احبسك حبس، اشلخك شلخ، درجاتك كلها صفر ب zero، تحليلك كله غلط بغلط، ليش هيك؟ اطلع برا، اطلع، اطلع يلا، لا انت مكانك، هذا مكانك وهذا مستواك، يلا بسرعة، حولوه على السريع يلا، جيبوه جيبوه، اطلع اطلع يلا، يلا، سبل بالله اذا دخلت لواحد لا طر بيد اربع وصل، لا تدخل لاي واحد.